استغفروا ربكم إنه كان غفارا. استغفر الله العظيم. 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 جددوا إيمانكم ونفروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقوله لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 إن شاء الله നമുക്ക് ഇനി ചൊല്ലാനുള്ള ദിക്ർ ആദ്യം ചൊല്ലുന്ന ഈ ദിക്ർ നമ്മുടെ ഏത് ഉദ്ദേശവും പൂർത്തിയായി കിട്ടും. ഈ ദിക്ർ നല്ല നിയത്തോടു കൂടെ ചൊല്ലിയാൽ لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إن شاء الله 99 രോഗങ്ങൾക്ക് പരിഹാരമാകുന്ന 70ഓളം പ്രയാസങ്ങൾ നീങ്ങിക്കിട്ടാൻ കാരണമാകുന്ന ജീവിതകാലം ദാരിദ്ര്യം വരാതിരിക്കാൻ കാരണമാകുന്ന ഈ ദിക്ർ 33 തവണ ചൊല്ലാം لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ഈ ദിക്ർ സാമ്പത്തികമായ അഭിവൃദ്ധി ലഭിക്കാൻ, ടെൻഷൻ നീങ്ങിക്കിട്ടാൻ, അതേപോലെ തന്നെ ശത്രുക്കളിൽ നിന്ന് നമുക്ക് രക്ഷ ലഭിക്കാൻ, ഉദ്ദേശങ്ങൾ പൂർത്തിയാകാൻ ഈ ദിക്ർ 33 തവണ ചൊല്ലാം. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبي الله ونعم الوكيل
نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير إن شاء الله നമുക്കിനി മഹദിയായ ഫാത്തിമ റളിയല്ലാഹു അൻഹ അവിടുത്തെ ജീവിതത്തിൽ പതിവാക്കിയ സ്വലാത്താണ് ഇനി നമുക്ക് 100 തവണ ചൊല്ലാനുള്ളത്. നമ്മുടെ എല്ലാ പ്രയാസങ്ങളും നീക്കിട്ടി സന്തുഷ്ട ജീവിതം നമുക്ക് കടന്നു വരും. اللهم صل على النور وأهله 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 اللهم صل على النور وأهله
اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله اللهم صل على النور وأهله അല്ലാഹുവേ നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനേ അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أرحم الراحمين يا ربي നാം ചൊല്ലിയ സ്വലാത്തുകൾ ദിക്റുകൾ ഇസ്തിഗ്ഫാറുകൾ നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനേ ഹബീബായ റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ഹളറത്തിലേക്ക് എത്തിച്ചു കൊടുക്കണം റഹ്മാനേ എല്ലാ മഹാന്മാരുടെ ഹളറാത്തുകളിലേക്ക് എത്തിച്ചു കൊടുക്കണം റഹ്മാനേ നമ്മുടെ ഓരോരുത്തരുടെയും കുടുംബത്തിൽ നിന്ന് മരിച്ചുപോയവരുടെ ഹളറാത്തുകളിലേക്ക് എത്തിച്ചു കൊടുക്കണം റഹ്മാനേ നിന്റെ മഹാന്മാരുടെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് ഞങ്ങളുടെ മാതാപിതാക്കൾ ഉസ്താദന്മാർ ഭാര്യ മക്കൾ കൂട്ടുകുടുംബാദികൾ ദുആ കൊണ്ട് ഏൽപ്പിച്ചവർ സർവ്വ മുഅ്മിനാത്തുകൾ നമ്മുടെ എല്ലാവരുടെയും ഹലാലായ മുറാദുകൾ നീ ഹാസിലാക്കി തരണം റഹ്മാനെ എല്ലാ രോഗങ്ങൾക്കും നീ പൂർണ്ണ ശമനം നൽകണം റഹ്മാനെ നമ്മുടെ ഹലാലായ എല്ലാ മുറാദുകൾ നീ ഹാസിലാക്കി തരണം റഹ്മാനെ ഇസ്സത്തുള്ള ജീവിതം നൽകണം റഹ്മാനെ റാഹത്തുള്ള നല്ല ജീവിതം നൽകണം റഹ്മാനെ നമ്മുടെ എല്ലാ ഹലാലായ മുറാദുകളും നീ ഹാസിലാക്കി തരണം റഹ്മാനെ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم